اسمك شنو؟ دعاء. انت اخذتي عن حب؟ اي. عن حب. اول نظره. إيه، تعالي تعالي احكي لي شلون شفتي اول مرة؟ والله جيتهم خطار. ايه، بعدين ارجع لك شلون تعرفتي عليه. وان واحد انعجب بالله، وكله زواجنا وكله شهر واحد. شهر واحد. شهر واحد، يعني باعتبار مثلا شلون صديقه الي عادي. إيه. عادي، يعني يحكي ويا بنات، هاي عادي، كل شيء عادي، كل شيء عادي. تعالي تعالي عليك الله، تعالي صدق يحكي يا بنات؟ اي عادي يعني. عادي. وكل الزلم هيجي. ان شاء الله ما تغاري. لا والله، صار لي 14 سنة متزوجه. ما يخالف، حتى لو 20 سنة شلون تتحملين؟ بس فهميني، يحكي قدامك؟ إي عادي، احيانا انا يعني اكتب له. شلون يحكي؟ شنو؟ انا اكتب له. ليش الله؟ والله عادي. يعني يتواعد قدامك؟ عادي يعني. زين ما ليش اخنقه؟ زين تعالي تعالي علميني شوية، تعالي. لا زين ليش اخنقه؟ إيه. مثلاً؟ يعني ما تخنقي؟ لا لا. زين واكو والحب والبيانات بعده موجود. بنات انتو هم هيجي؟